بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبائي تلاميذ السنة الخامسة، كما وعدتكم في البرنامج نتاعنا أنه اليوم عندنا درسين اللي هما درس في الجرامير الكومبليمون دو ليو ظرف المكان، en même temps في لا كونجيغيزون عندنا لا كونجيغيزون دو فير دو برومي جروب دوزيام جروب. كنا ديجا شفنا البرومي جروب درناه، أنا ما درتوش في الصفحة نتاعي مي درناه في القسم درناه. والفيرب دو دوزيام جروب écoutez bien les élèves de 5e année تلاميذ السنة الخامسة، يوميا راكم في البروغرام حتى ويتبدلوا سنة أولى وسنة ثانية، مين نتوما يوميا راكم في البروغرام. ما تنساوش برك كل واحد راه يوصل لا فيديو راه يسمع في لا فيديو نتاعي، ماذا به يدير جيم ويدير تعليق وباش يلحقوه الفيديوهات الكل، لانه اخر سياسه تاع الفيسبوك باللي كي تعود ماكش متابع. باش تكون متابع مش لازم تطل برك، باش تكون متابع لازم دير جيم ودير تعليق وباش يلحقك جديد، باسكو كي تعود ننشر فيديو في النهار ممكن يلحقك، بصح كي نعود ننشر 3 فيديوهات 4 فيديوهات امبوسيبل راحين يلحقوك الكل كما تكونش متابع يعني حقيقي، يعني تكون دير جيم ودير تعليق. يعني ماذا بكم اللي يحبوا يلحقوه لي فيديو نتاعي يدير جيم ويدير تعليق. حقيقة الصفحة راها تعاني، يعني الناس راها ماهوش يلحقوها لي فيديوهات نتاعي غير من قلة التفاعل، يعني مش غير انا برك، الناس كلها راها تعاني. سما فترة وين الناس عاد تعقب برك، يعني الواحد يجي يصور فيديو ويتعب عليه لا فين كونت ما يلقاش حتى مونبا العباد اللي يشوفوه. نتمنى ان شاء الله برك الواحد يلقى اجره عند ربي سبحانه وتعالى والناس تستفاد. قلنا لي زيليف دو 5e اني وكنصيب شاك جور ندير لكم اون لوسون تاع فرونسي ووحده تاع رياضيات. اليوم ان شاء الله احنا دخلنا في البروجي 2، البروجي تاع لو موزي. انا بيرسونيلمون ما حكيت لكمش عليه، ما دخلناش فيه برك باسكو راني نوجد في حاجه مليحه، سي بور سا ما حكيتش عليه. بربي ان شاء الله كي نوجد لا فيديو نتاعها راح نديرها. اليوم راح نشوفوا لو كومبليمون دو ليو. وش هو هذا لو كومبليمون دو ليو؟ شفنا الكومبليمون دوبجي ديريكت وشفنا الكومبليمون دوبجي انديريكت. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا الكومبليمون دو ليو. Regardez bien cette phrase. Nous allons au musée. Nous allons au musée. هذه لا سيكونس تاعنا، نحن ذاهبون الى المتحف، نحن ذاهبون الى المتحف. هنا لو فيرب دون سيت فراز سي بيان سي allant, c'est allant, c'est le verbe aller, c'est le verbe aller. نقولوا je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, il avec s vont, elle avec s vont. هذا هو le verbe نتاعنا. اللي يجي قبل le verbe bien sûr c'est un sujet. كي نبوزيو la question نقولوا nous allons où. كي نبوزيو la question où، هذه où اللي فوقها accent، باسكو الأو بلا ما فيها الشرطة هذه راها او هذه او هذه للاختيار، مي الاو هنا راهي بوزي لا كيسيون اين نوز الون او ولا او نوز الون، يعني ورانا رايحين اين. هنا عطانا المكان ورانا رايحين او موزي. كان حنا نحبسو هنا نقولوا نوز الون ونحبسو. اسكو لا فراز راها مكمله المعنى نتاعها؟ ماهيش مكمله. نحن ذاهبون لوين رانا رايحين؟ au musée. Ça veut dire هذا c'est un complément جاي يكمل la phrase, c'est un complément. Mais c'est un complément de quoi? C'est un complément de lieu. C'est un complément de lieu. كنا بكري نقولوا complément circonstanciel de lieu، مي هما درك اختصروها complément de lieu. complément de lieu يعني ظرف مكان. نعطيكم ان exemple ديجا نسيتو. كي نقولوا par exemple دنك لا فراز هذه نقولوا je vais à l'école. مي زيليف مديتها لهم وقلت لهم تولهم الأ ودرت لهم هاك، درت لهم الأ، هما جوست ما شافوا الأ راحوا أكل على بالهم بلي هذا سي ان فيرب وهذا سي ان سوجي. مي هذا واش داروه؟ معظمهم داروا سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت. كي درت لهم هكذا تولوا زعما للأ هما حطوها بلي. مي حنا كي ندير لا فراز المعنى تاع الجمله جو في راني رايح. وين راني رايح؟ جو في ا ليكول. هنا ماهوش كومبليمون دوبجي انديريكت كي لقينا فيه الا ابوستروف، نو سي ان كومبليمون دو ليو. عطانا المكان ورانا رايحين. جو في
à l'école, à l'école. Rohou la deuxième. La girafe vit dans la forêt. La girafe vit dans la forêt. Où vit la girafe? Où vit? Où تعيش la girafe? La girafe vit dans la forêt. Le verbe dans cette phrase, c'est vit, تعيش. La girafe, bien sûr, c'est un sujet. La girafe vit où? Dans la forêt. Là, c'est un complément de lieu. C'est un complément de lieu. Maintenant, écoutez bien, أنا نزيد لكم حاجة برك. وقتاش نديرو الأو؟ عندنا أ لا، نديرو أ لا ولا أو. هذه أو كيعود الكلمة هنا، الكلمة اللي راه جاية سي ان نون فيمينا، نو فيمينا اسم مؤنث. مي هنايا الكلمة اللي تجي بعد الأو كيعود اسم مذكر، كيعود المكان اللي رانا رايحين ليه اسم مذكر. كيما هنا لو موزي اسم مذكر، هنا نديرو أو، ما نديروش أ لو، نديرو أو موزي. La girafe vit dans la forêt. Dans la forêt. هذه dans هذه وهذه الأو، هذا c'est un indicateur de lieu. Indicateur de lieu هو اللي ينديكينا، هو اللي يورينا المكان. هنايا كيما نقولوا هنا ينديكينا هنا باش نعرفوا باللي راهو هذه او كل ظرف مكان. مي هذا هو الانديكاتور اللي ينديكينا المكان، المؤشر اللي يورينا المكان. باغ اكزومبل نقولوا هنا لي سانج غرامب سور لي زاربر. ريغاردي بيان سات فراز. لي سانج القردة، لي سانج هنا راهو بالاس بلوريال. غرامب هنا راهو في شوفوا مش شرط كي رانا نقراو في الجرامير معناها ما نتلحوش الحوايج الاخرى، نو لازم نعاودو ريفيزي كلش. هنا لي سانج غرامب، هنا لي سانج كون نجيو نعاوضهم رانا نعاوضهم بإل افيك اس القردة. غرامب هاي لا تيرمينيزون او ان تي، هذا هو لو فيرب نتاع غرامب يعني يتسلقوا. وين يتسلقوا؟ سور لي زاربر، سور لي زاربر فوق الاشجار، فوق الاشجار. هنا هذا سي ان كومبليمون دو ليو، هذا سي ان انديكاتور سور. كي نقولوا في، الى، فوق، تحت، هذو كل سون دي انديكاتور دو ليو. انديكاتور دو ليو هذو اللي يوريونا المكان، اللي يوريونا المكان. راني repose la corbeille de fruits sur la table. Regardez bien cette phrase. راني dépose la corbeille، ديبوزات حطت السلة، لا كوربي دو فروي سلة الفواكه. وين حطتها؟ sur la table. je répète، راني dépose la corbeille de fruits sur la table. regardez bien cette phrase. رانيم هنا على ما رانا نهضرو على رانيم، هذا هو السوجي تاعنا. واش دارت رانيم؟ ديبوزات حطت، هذا هو الفعل اللي دارتو رانيم، ديبوز. هنا رانيم برومبلاسيوها بال، لا تيرميزون تاع لو فيرب هنا راها او. رانيم ديبوز كوا، واش حطت؟ ماذا؟ كي بوزيو لا كيسيون كوا قلنا توجور هذا سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت، سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. ماتنون دو كوا، هاد لا كوربي نتاعش الكوربي تاع دو فروي، ها راكم تشوفوا دو هذا دو فروي. هنا سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت، سي ان وين حطتها؟ وين؟ أين؟ او سور لا تابل. هذا سي ان كومبليمون دو ليو. راكم تشوفوا في هاد لا فراز. باردون. رانيم ديبوز la corbeille de fruits sur la table. رانيم ديبوز حطت، واش حطت؟ حطت لا كوربي. رانيم ديبوز كوا، كي نبوزيو لا كيسيون كوا نلقاو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. دو كوا، دو كوا. هنا نلقاو لو كومبليمون دوبجي انديريكت، هنا كومبليمون دوبجي ديريكت. او وين حطتها؟ او هنا c'est un complément de lieu. C'est un complément de lieu. Maintenant, on a regardé la cinquième phrase. Dans le jardin, la maman arrose les fleurs.
يعني في الجاردان دون لو جاردان. واش غدير لا ماما؟ لا ماما اروز لي فلور. طول هنا دون لو جاردان سي ان كومبليمون دو ليو، مش شرط لو كومبليمون دو ليو يقدر يجي في النص وين جا يجي. على مرة نهضرو هنا رانا نهضرو على ماما صافي هذا هو لو سوجي. هنا لا ما درناش ماجيسكول باسكو هنا كاين فيرغول، هاي لا لتر ماجيسكول جات هنا. واش راها دير لا ماما؟ لا ماما اروز راها تسقي، سي ان فيرب. لا ماما اروز كوا، اروز كوا واش راها تسقي؟ راها تسقي في لي فلور، سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت، سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. هنا نقدروا هذا لو كومبليمون دو ليو كان في الاول، نقدروا نديرو في الاخر ونقولوا لا ماما اروز لي فلور دون لو جاردان. مي هنا ال تولي ماجيسكول. نروحو لا فراز اللي بعدها. ما ميزون سو تروف بخي دو لا غراند بوست. ما ميزون سو تروف يعني البيت تاعي وين جاي؟ يوجد بخي دو لا غراند بوست. Le verbe dans cette phrase c'est se trouve. يوجد se trouve. على مرة نهضرو على لا ميزون تاعي. ما ميزون وين جاي لا près de la poste. هذا أكل هذه وهذه c'est un complément de lieu. C'est un complément de lieu. Près هذا c'est un indicateur de lieu. Maintenant la dernière phrase. Je jette le stylo sous la table. Je jette لو ستيلو سو لا تابل. واش درت؟ طيشت ستيلو تحت الطابله. جو جيت على مره نهضروا انا درت عليا روحي انا هنا واش درت؟ جيت. هنا سي ان فيرب، لو سوجي سي جو جيت كوا واش طيشت لو ستيلو تي. Le stylo, c'est un complément d'objet direct. Posez la question quoi? Je jette quoi? Je jette le stylo. Win طيشت le stylo. Sous la table. هذا c'est un complément de lieu وهذا c'est un indicateur. وين هم les indicateurs اللي عندنا؟ عندنا dans في au sur sous près à côté اللي قريناهم لي زانديكاتور في لو كارتيي العام اللي فات. à côté pas loin باش en face. هادو الكل سو سون دي زانديكاتور دو ليو ينديكونا المكان. كي نلقاهم نعرفوا اللي يجي بعدهم معناها راهو مكان ظرف، يعني هذاك الكل راهو ظرف مكان. نتمنى انه الشرح نتاعي كان جد مفيد. ما تنساوش برك كما وصيتكم جام وكومنتير واي حاجه ما فهمتوهاش اكتبوها لي في التعليق، باسكو انا شاك جور ندير ان بروغرام مي يقعد ثاني البروغرام متعلق بكم نتوما، كل واحد ويقول لي وراه ولا واش مش فاهم، باش انا نقدر نزيد نوسي البروغرام تاعي مليح. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.